الخياشيم. شلون دقت باب بثلاجة او سبلت او تلفزيون، دقت باب بثلاجة او سبلت او تلفزيون. عراقية كل دقت باب بثلاجة او سبلت او تلفزيون، كل دقت باب بثلاجة او سبلت او تلفزيون. عراقية من عابرها تفرح منك بتفرحون. شلون؟ كل اللي نرجو منكم من ندق باب تفتحون، من ندق باب تفتحون. لي سؤال بلي جواب، احلى هدية لدقة باب. لي سؤال بلي جواب، احلى هدية لدقة باب. واللي يسأل شنو الاسباب غايتنا انتو تفرحون، واللي يسأل شنو الاسباب غايتنا انتو تفرحون. عراقية كل دقة باب بثلاجة او سبلت او تلفزيون، كل دقة باب بثلاجة او سبلت او تلفزيون. عراقية. اهلا وسهلا بكم مشاهدي قناة الفضائية العراقية وبرنامج دقه باب، وما زلنا في محافظة كربلاء المقدسة، واليوم ايضا عندنا حلقة من حلقات برنامجنا دقه باب. مثل ما تشوفون الهدايا اللي موجودة بداخل هذه السيارة، اجينا في هذه المنطقة لكن ما نعرف اسم هذه المنطقة، راح ندق الباب، جابونا جماعة على هاي العائلة اللي راح ندق الباب مالتهم. حار اليوم اعزائي المشاهدين وصايمين كادر فريق برنامج دقة باب، ومثل ما تشوفون يعني اليوم من ايام رمضان المبارك. سلام عليكم. عليكم السلام. شلونك يا عيني؟ شلونك يا قلبي؟ الله يسلمك. الاسم بخير؟ سعد ابو سيف. ابو سيف شلون الصحة؟ يا اهلا. شلون كيفك؟ شو اسم هاي المنطقة؟ اسمها حي السلام. حي السلام. احنا اليوم طبعا هاي المنطقة تجاوز لو شنو؟ لا لا طابو. طابو. اي طابو. لا شو تعبانة كلش تعبانة. هو بعد الناس حالتها تعبانة مو مثل. لا بس صلاة على محمد والد. يعني زينة استوى قاعد تبني الوضع. زينة قاعد تبني يعني. اي يعني حي جديد. حي جديد. اي حي جديد مو قديم. احنا جابونا عليك ودزونا عليك انت ابو سيف. ابو سيف. نقدر نسوي زحمة عليك، ندخل نسولف وياك. تدخل. اعزائي مشاهدي قناة الفضائية العراقية، تعالوا انا خلينا نشوف اخونا ابو سعد. ابو سعد. ابو سيف. ابو سيف. تعال يا خالد. تعال. تعال خالد. يا الله. السلام عليكم. السلام عليكم. الاسم بالخير؟ سيف. هذا سيف؟ يا هلا. تفضل عمو تفضل. تفضل. لا لا تفضل. إذا أعزائي مشاهدي قناة الفضائية العراقية، ما زلنا متواصلين وياكم في محافظة كربلاء المقدسة في منطقة حي السلام مع عائلة أخونا أبو سعد الأخ سيف. حي السلام سعد أبو سيف. سعد أبو سيف. سيف أنت سيف؟ بلي. أنت ليش ما تحكي؟ مو احكي. ها؟ مو جاي احكي. أنت شنو شغلك طالب؟ شنو شغلك؟ لا والله سائق تاكسي. سائق تاكسي كل زين. العليلية شلونها؟ والله مرات ها وياها. يعني قول خير لا تقول ايه خير والله الحمد لله. زين ان شاء الله. إيه الحمد لله. وش ها؟ طالع العلاقة. طالع العلاقة. شوف يقول شو مرات ومرات. ها يعني هو شغلهم ذولا يعني شغل التاكسيات. اي يعني شوي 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 يعني بس العيشة طالعه. العيشة طالعه ان شاء الله. الحمد لله والشكر. الله يحفظ اهل التاكسيات ويحفظ اهل الجمسيات ويحفظ اهل الكوسترات ويحفظ اهل البيجوات. الله يحفظ كل اهل السيارات. ويحفظكم العراقية ان شاء الله. الله يسلمك. من مديرها من المؤسس مالها الى كادرها الى ابو ياسين. الله يسلمك. كل زين كل زين كل زين. شنو شغلك استاذ ابو سيف؟ والله انا كنت رجال سايق منشاه قبل. كل زين. وبعدين تريل على الطرق الخارجية. بعدين على الدول. خوش. وصار عندي سكر وعيوني بعد صار قاعد وجال الله وجال الولد والحمد لله والشكر. العلاقة طالعه خير الحمد لله. عندك سكر؟ سكر اي والله. بيش رايده؟ والله بكيفك بيش الكيلو بكيفك. اذا هسه اعزائي المشاهدين تعالوا انا ناخذ اخونا ابو سيف ناخذ سيوفي ونعطيه الغراض ونروح، نريد نراوي الغراض اللي موجودة. السيد المخرج جاب لنا، تعال منها. هاي ملوكه. ملاك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يخلي لك اياها. ملوكه يما بدوه يما ملوكه يما ملوكه ملوكه، الله يخليها. ملاك قري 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 ملاك قري قري. جد عمرها؟ 3 اشهر. 3 اشهر. ايش عجب ما تحكي؟ بعد 3 اشهر ما صح. ايش قد لازم عمرها تحكي؟ سنة هيك اقل السنة. اقل السنة. انت ايش قد عمرك قمت تحكي؟ ما ادري يمكن تقريبا. سنة الا شهر. سيب هاي الك، هاي الله يخليها. إيه. الله يحفظ لك اياها ويحفظ ابوك وامك ويحفظ مريتك. انت خاف داير بالك على مرتك وعايف امك وابوك. لا بالعكس، شلون؟ صدق؟ والله. كل زين، كل ما زين. يمشي. امك، اي والله امك ملوكه. الله، خذنا صوره، خذنا صوره. خالد رياض، تعرف شيء جدها ويانا. اعزائي المشاهدين، احنا ونحن الان مع عائلة ابو سيف في محافظة كربلاء المقدسة في منطقة حي السلام، مو؟ نعم. منطقة السلام. اخونا سيوفي ابن اخونا، لا، اخونا سيف ابن اخوك وانا اخوك. انت ابن اخويا، انت اخويا وهذا ابن اخويا وهذا بنت اخويا. اذا احنا بيت اخويا. اذا تعالي هنا خلينا نشوف الغراض اللي جايبينها لبيت اخويا. شنو لنا؟ شنو لنا؟ تعال يعني سيد المخرج يقول قل له لاخونا ابو سيف شنو الحاجات اللي يريدهن؟ والله احنا ثلاث قطع شطة منكم. لا ما كل احنا بامر اللي نجي عليه ونقول له امرنا امرنا. ما احنا يأمر كلنا- عليكم ان شاء الله. احنا نريد الحاجات اللي يأمر عليكم الخير والبركه. امين امين يا الله. يا الله. قاعد تسمعني؟ انتبه الدرس اللي اشيل، لا انا راكب هاي. لا، لا. اندرس. وياكم. يما بدون يما قري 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 قري. ملاك صدق، ملاك، ملكه. اي شنو الحاجات اللي تريدها ابو سعد؟ ثلاجه. ابو سيف، ثلاجه. وطباخ. كل زين. إيه. وبعد قطعه. بعد قطعه مجمده. ثلاجه وطباخ كل زين، ثلاجه، لا. طباخ. ثلاجه وطباخ مجمده، لا. لا، مو مجمدة. لو مجمده، لو انت خذ. ثلاجه. هسه تاخذ المجمده كبيره، خذ لك مجمده. إيه. وطباخ. وبعد. وبعد غساله. غساله. كل زين، ثلاجه، مجمده وطباخ. وغسالة. غسالة ومجمدة وطباخ وطباخ وغسالة. غسالة ومجمدة وطباخ. وغسالة. غسالة ومجمدة وطباخ غسالة، غسالة ومجمدة وطباخ غسالة مجمدة وطباخ. ملوكي، هلا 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 ملوكي. خبر اسمه رقبة عجوته، عجوته، عوجت رقبتها، عجوت رقبتها، عجوت خبر عجوتها قربتها اسمه. العفو، شو مطرت؟ لا. اذا اعزائي المشاهدين راح نجيب الطباخ والغساله. خلينا نشوف السيد المخرج شو يقول. اذا راح يجي الطباخ والغساله والمجمده. شكرا. شو تقول بهاي المناسبة؟ اشكر شنو؟ القناة العراقية الفضائية. كل زين. واشكر السيد المخرج. كل زين. واشكر الاخوان المصورين والعاملين. كل زين. واشكرك شكر خاص ابو ياسين. هاي فوق الزين. واتمنى من الله واهل البيت وسيدنا الحسين اللهم ان يرجعكم سالمين غانمين الله يسلمك، الله يحفظ الى العراقيين. بغداد ويحفظ العراق ويرفع هاي الغمه عن هاي. ان شاء الله يحفظ العراق جميعا. ان شاء الله. اعزائي مشاهدي قناة الفضائية العراقيه، جينا انا اخوي سيف ابو سعد، سيف سعد ابو سيف. سيف ابو سعد، سيف أبو سعد ابو سيف، سيف انت؟ سيف ابو ملاك. هذا منو تحت؟ هذا اخوي حسين ابو مصطفى. الان ومصطفى شاونجي، مصطفى صعد. صح. كيف مولك؟ رمضان كريم، صايم الحمد لله. الحمد لله والشكر. الحمد لله. شاونجي؟ جوا في البيت والله. جوا بالبيت. تطلع، احنا جينا خطار يمك. الله والديك، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ واحنا شلون احنا كانت طلعنا الله جيت شلون وين كنت شلونكم؟ جوا والله ما ادري، كنت نايم. شنو ما شلون؟ الدنيا اسمها ما شاء الله الناس اجت هنا. شلونك؟ وهالغراض وين كنت؟ والله جوا، شلونكم؟ انت تخلص ويانا؟ شلونكم شلونكم؟ تقول لك شو اذا هاي المجمده، هذا طباخ. مشاهدي قناة الفضائية العراقيه، برنامج دقه باب، وهاي المجمده ايضا الموجوده، هاي المجمده، هاي المجمده اعزائي المشاهدين، مجمده، هاي المجمده، وهاي شنو؟ غسالة. غسالة، وهاي طباخ. تتحرك تتحرك، انت واقف تتحرك تتحرك تتحرك، اقول لك اتحرك. اتحرك وين اروح اطير؟ وين تطير؟ تجيب غراضك تحت. عاد انا تعجب الغراض. وين اودي؟ ولا تجيب لي اياه ولا تتحرك كان نفس الشارع. اذا اعزائي المشاهدين، مثل ما شفتونا وشاهدتونا بهذه الحلقه، التقينا باخونا سعد ابو سيف من منطقة السلام في محافظة كربلاء المقدسه، وسيوفي موجود ابو ملاك، وايضا وليداتك الله يخليهم. محمد وياسين. الله يخليهم، اي. الله يحفظهم. طالعين لو موجودين على باب. لا، على باب الله. الله يخلي لك اياهم، الله يخلي لك اياهم. يحفظك ويستر الله يحفظ لك عليكم. اياهم، وسلم لنا على العائلة الكريمه. يوصل سلامك. وسلم لنا على ام سيف. ام سيف. وملاك. وام ملاك. يوصل. وهنا اقول لهم القناة العراقية اجتكم. سالمين. راضي عن القريبات، راضي. راضي. والحمد لله والشكر. وبخدمتك احنا. والله يحفظكم. احنا اسفين خذينا من وقتك. لا بالعكس، ونستونا. الله يسلمك ابو هلا. سيف. عشان سيوفي احنا ممنون. تعال حبيبي، تعالي تعالي هناني، تعالي هناني، قل له تعالي هناني، تعال. راضي علينا؟ لا لا. لا راضي. آه؟ راضي الحمد لله. راضي. راضي. ولك راضي. راضي راضي. ولك والله راضي. راضي. راضي انا وغير راضي. راضي قابل من وراء. الحمد لله والشكر، رحم الله والديكم ما قصرت. ابو زعل علينا. لا بالعكس. صدق أوي. لا والله رحم الله والديكم. حفظك. جزيل الشكر. ويحفظ أهلاً وسهلاً بكم. ووالدك، ويحفظ والدتك، ويحفظ الله مريتك، يخليك. ويحفظ الله بنتك، ويحفظ وين راح هذا الولد؟ هذا كان يمنا مين وين راح؟ ابو مصطفى. ابو مصطفى وينه؟ هذا وين راح؟ ابو مصطفى وينه؟ تعال، ما ادري وين تفترته. شو عرفنا ورحت؟ لا يهمك ان شاء الله. احنا جينا جبنا الهدايا لاخونا ابو سيف. رحم الله أنت راضي والديكم. علينا؟ ان شاء الله راضين. شو تقول قناة العراقية ان شاء الله راضي علينا؟ مشكورة مشكورة قناة العراقية. بخدمتك. احنا ان تم صايمين وتعبانين. شاء الله رحم الله. جينا نزوركم. كل الهلا بيك. تحياتنا لاهلنا وناسنا الطيبين بكربلاء، اهل كربلاء على راسنا، واهل النجف على راسنا، والمحافظات كلها من الشمال على راسنا، ومن الغرب على راسنا، ومن الشرق على راسنا، من الفرات، كل محافظات العراق، كل العراقيين شلع على راسنا، ونتشرف نوصل لكل العراقيين وبهم خير يدللون برنامج دقة باب، وهاي الهدايا مقدمه من قناة العراقية. يا الله. الله وياكم، مشكورين. الله وياكم. ما تزعل علي؟ لا لا. لا لا لا. أعزائي المشاهدين، انتهينا من هذه الحلقة، تعالوا ويانا خلينا نكمل الجزء اللاخ من دقة باب. سيوفي سيوفي سيوفي. احلى هديه لدقة باب، اي سؤال بلا جواب، احلى هديه لدقة باب، واللي يسال شنو الاسباب غايتنا. شكرا جزيلا، سلمونا سلمونا. يسأل شنو الاسباب غايتنا انتم تفرحون. عراقية. كل دقة باب بثلاجة أو سبلت أو تلفزيون، كل دقة باب بثلاجة أو سبلت أو تلفزيون. عراقية. اهلا وسهلا بكم مشاهدي قناة الفضائية العراقية وبرنامج دقه باب، وفي شهر رمضان الكريم مبارك ما زلنا مستمرين وياكم. اليوم كذلك مستمرين وياكم في محافظة كربلاء المقدسة، وراح نشوف العائلة الثانية اللي اختاروها، وقال له للسيد المخرج، قال له اكو عائلة ايضا مستحقه، ممكن ابو ياسين يسوي لقاء وياهم ويعطيهم هدايا. السيد المخرج جابنا وقال ابو ياسين هذا البيت تعال له ويعطيهم هدايا، مثل ما شفتوا الفيك الحلوة اللي سوى السيد المخرج ما شاء الله، من هنا ابو حنك ومن هنا ماضي يا ماضي، وهنا ماجد ياسين. معناته شنو؟ ابو حنك ماضي يا ماضي ماجد ياسين، وياكم ماجد ياسين مشاهدي قناة الفضائية العراقية وبرنامج دقه باب. وتعالوا خلينا نشوف اللي راح يسعد الحظ اللي اختاروا المنطقة، وقال له للسيد المخرج خلينا نشوف العائلة الطيبة الكريمة اللي راح نروح لها ونعطيه باقي الهدايا اللي موجودة بالسيارة. تعالوا ويانا خلينا نشوف من اللي راح يسعد الحظ، خلينا نتمشى ويا المخرج، ويا المصور مالتنا استاذ خالد، راح ينشبه طبعا استاذ خالد. هذا راح يوقع. مستمرين وياكم لانه المصور شوي دولبنا، دبرنا هيك فرنا هيك ثولنا. اذا وصلنا للمنطقة اللي بيها هذا المحل اللي بيه حجية تبيع على باب الله بهاي الاسواق البسيطة اللي قاعد تشوفونها، ما عندها غير بس هاي مصاصات وعلك وهاي الشغلات البسيطة. حجية الله يساعدك، شلون كيفك؟ مرحبا. رمضان كريم. كريم عليكم ما يعيني. الله يسلمك، احنا قناة العراقية. اهلا وسهلا. برنامج دقة باب. اهلا وسهلا. نسوي عليه السحمه، نقدر ندخل هناك. ما يعيني، زارتنا البركة. الله يسلمك الله يخليك. شفت مصورنا صورت القرار. اذا اعزائي المشاهدين هاي العائلة تستحق الهدية، لانه 4 5 حاجات بكرتون مخليته وتبيع بيها. خلينا نشوف شنو شغلتهم. تعالوا ويانا. سلام عليكم حجية. عليكم السلام. هلا. شلونك يمه؟ شلون صرتي؟ تعي هنا تعي هنا تعي هنا. رحم الله والديك. ام حجية. ام ضياء يا عيني. ام ضياء 100 هلا. كم نفرتم هنا بالبيت؟ احنا هنا 6. الله يخليك. منو؟ اولادي وجهالة. الله يخليك. اي وبنتي. الله يخليك. ايواني. الله يسلمك. انت هاي المحل الصغيرون ايش بيه؟ هذا النبي بسكتات وعصير. اي. اي والله. والحمد لله. الحمد لله. ايوه. اكو مشتري يشترون؟ والله هذا شوفت المنطقة مو كلش بها بيوت. اي والله شو نسوي؟ بس العلاقة طالعه الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. والمسواق طالع. الحمد لله، شكر لله. الله يحفظك. الحمد ام ضياء، مو ضياء؟ اي عيني. الله يحفظك. الحمد لله. وضياء اخوي وين هنا؟ لا والله منتسب وليدي. الله يخليه ان شاء أي الله. معي عيني بعد. الله يحفظه أي لك ان شاء الله بعد وبيك روح. خير الله والدليل. يحفظكم. احنا ما نريد ناخذ من وقتك. يا بعد. احنا نريد هسه نجيب لك الهدايا ونسولف وياك معي نسمع عيني. حكاية. مشكورين، الله مشكورين، يسلمك. مشكورين. راح ننزل لك الغراض ومفاجاه. عساكم وما راح نقول لك شنو ما شنو. عساكم طيبين والله. أحمد. عطاياكم من عطايا الله سبحانه وتعالى. هو يا من الله. أي من الله امك وابوك. أي لا من ابو لأن هي حنك. على غفلة هاي من ربك. اي والله. على غفلة وجينا. اي ما عيني. لا من العراقية ولا من ماجد ياسين. الله بعد سبحانه قلبك وتعالى تسلم. من الله. تسلم تسلم. بس العراقية قالوا روح وزع. اي والله. الله يسلمك. أي واحنا بخدمتك. اي معي عيني. هسه اذا اعزائي المشاهدين دخلنا البيت اختنا ام ضياء، وضياء يقولون بعد قلبك. شو اسمك انت؟ تعال. اسمها رباب. رباب، شلونك؟ زينة. زينة؟ إيه. اسمك رباب؟ إي رباب. هاي بالضياء؟ يعني رحم الله. بالضياء؟ بنيت ابني. إي بعد قلبك. تعال فدوه فدوه فدوه. لا رحم الله قد ولي هاي. لا شلون تولي هاي يا رباب؟ هاي اعزائي المشاهدين هاي رباب بنت ضياء ابن الحجية. بعد قلبك. شلون بابا وين؟ بالشغل؟ لا، الدوام. بالدوام. انت بالمدرسة؟ لا. تعلمت امتى تروحين المدرسة؟ بعدني. ليش؟ ليش؟ عيني عيني مشكورين. هاي بعدني ما كبرت. بخير. تقول بعدني ما كبرت، من اكبر اروح للمدرسة. مشكورين. تعال اكفي، تعال هنا اكفي. عساكم طيبين. الله يسلمك. وبابا من يجي شو تقولي له؟ هاي قلب ربع. بابا من يجي تقولي له اعطيني ربع. كان عبالي تقولي له عمو ماجد. اي ما تقول له. تقولي له؟ انت شايفه عمو بالتلفزيون؟ انت شايفتني؟ اي شايفتك. صدق؟ والله. والله. انت من تكبرين شو تصيرين؟ رباب. تصيرين رباب، جام تصيرين رباب. طبعا تصيرين تبقين رباب. من تداومين ما تداومين بالمدرسة؟ ايه. اي ما تصيرين دكتورة؟ ما اصير دكتورة. شو تصيرين؟ ما اصير. ليش ما تصيرين؟ معلمه؟ لا. لا شو تصيرين؟ كل شيء ما اصير. ليش جاي تخلصيها كل شيء ما تصيرين؟ شلون طفيه؟ زين احنا هسه انت من تكبرين شو تصيرين؟ رباب. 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 زين من تداومين بالمدرسة؟ رباب. هم رباب؟ شنو؟ شلون؟ شلون؟ هاي المعلمة تقول شلون؟ زين انت اذا صرتي تداومين بالمدرسة كبرتي؟ ايه. ها؟ تداومين؟ حتى تتخرجين وتسوين؟ هاي شنو هاي الغرض؟ هاي جبناها هديه لبيبيتك. خوش؟ عساكم طيبين. اعزائي المشاهدين جبنا الغرض وين ها؟ اريد الهدية. هاي هديه، هاي هديه، هاي ثلاجه. اعزائي المشاهدين رباب تقول نريد لنا هديه، وهسه هاي رباب جبنا لك هديه. هاي شنو هي؟ والله اليوم في طلعنا وهاي اجت ربك جابها. هاي شو اسمها؟ بردة. وهاي ثلاجة. ثلاجه. وبعد تعال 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 جيب جيب. تعال احمد وين كنت؟ تعال تعال وين كنت؟ وين كنت؟ وين كنت؟ وين كنت؟ موجودين هنا، موجودين. وين صار قاعد ندور عليك؟ قاعد نجيب الغراض. كل شيء كل شيء. بقلب. اعزائي المشاهدين اي اليوم كون هسه كون الفطور نريده يكون يمك هناك. سمك اليوم سمك اليوم فطورنا سمك اعزائي المشاهدين اللي صايمين تعبانين. وين دبرت سمكات لو بعد؟ دبرنا واتصلنا بهم وكل شيء جاهز. كل صدق من الشط. كل زين كل زين كل زين. هسه انت كلك سمك يعني زفر بعدك لو هيك. لا زين. ممنون ممنون منك ممنون. اعزائي هاي شنو هاي؟ هاي ما اعرف. هاي تلفزيون؟ لا لا خليها. ها؟ هاي تلفزيون؟ عساك طيب قل له عمو مشكورين. لا تتدلل. وسلمكم الله الف خير. سلمي لنا على بابا قل لنا عمو ماجد ياسين يجي. الله يسلمك. جاب هدايا من قناة العراقية. نعم قل لي له؟ والله شكرا شكرا والله شكرا نعم الله عليك. هذا المحل مشاهدي قناة الفضائية العراقية مال الحجية ام ضياء. بيه هذا قرص نعناع، وهاي نستله، وهاي كيكة، كذلك كأن يكون بسكت، كذلك كأن يكون كيكة، كذلك كأن يكون بسكت، كذلك كأن يكون كيكة، كأن يكون كذلك بسكت. ام ضياء شو بس كيكة وبسكت؟ ها؟ تقول انا شو اسوي؟ اذا احنا طبعا موجودين كيك وبسكت هنا موجودين. هاي شنو؟ هاي مصاصات، وهاي اللي شو اسمه؟ تعال عم تشترون؟ دعطونا فلوس يلا يلا تعالوا تعالوا يا اللي عنده فلوس ابيع له، يا اللي عنده. هذه انا وين هاي؟ امان من هاي هذا تشبيس. ما صايمين امي؟ لا صايمين. صايم؟ صدق؟ تعال صدق صايم؟ والله. شو اسمك انت؟ منتظر. وانت؟ مرتضى عمي. اثنينكم مرتضى؟ لا لا. انت شو اسمك؟ علي. انت صايم؟ لا. ما صايم، يا صايم بعد. صدق؟ والله. صايم؟ ايه. عافية عافية، بارك الله فيك، عافية. ايش فطرت البارحة؟ شوربة. شوربة، وانت ايش فطرت البارحة؟ شوربة. شاوين بس شوربة وين ولا في وانت ايش فطرت؟ شوربة ودجاج وتمن. تعال تعال تعال، خلينا نبوسك صدق خوش. تعال تقول شوربة، هذا يقول شوربة، شاوين؟ ولك وين بالمستشفى احنا بالمركز تدريب بس شوربة؟ ولك ما يصير هيك. سلمونا على الاهل كلهم خوش. عمو ماجد يسلم عليكم. يلا دبسك دبسك عدل، هذا الحكي العدل، بس اعطينا عطوه، خلينا نطلع لكم من هناك. اعزائي مشاهدي قناة الفضائية العراقية متواصلين وياكم. تعال اخوي ام ضياء. شكرا يا عيني للقناة العراقية، وشكرا لك يا ماي عيني، وعساكم طيبين وفرحتونا والله. الله يسلمك، والله فرحتونا راضي علينا ماي عيني وعلى الراس. سلمينا على اخونا ضياء، وسلمينا على اولادك الثاني، الله يخليكم وعلى بنيتك، وقولي لهم قناة العراقية مشكورين والله. اجينا نفرحكم بشغله بسيطة. الله يفرحكم ان شاء الله. اللهم ربي اي والله بجاه هذا الشهر الكريم. الله يسلمك، رحم الله والديكم. اذا جزاكم الله بخير، بارك الله فيك. اذا احنا نسوي عليه زحمة بعد الروح يا ماي عيني. اذا قلبي البركة. اذا اعزائي مشاهدي قناة الفضائية، اما شوية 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 وخر هيك راح تجي السيارة من هنا. اذا اعزائي المشاهدين قناة العراقية الفضائية، الى هنا ننهي هذه الحلقة من برنامج دقه باب. انتظرونا وحلقات قادمة ان شاء الله. عم وخر لان احتمال راح اسحقك. وخر ولك وخر، شليت حالي ولك وخر هنا. اذا اعزائي المشاهدين إلى هنا ننهي هذه الحلقة من برنامج دقة باب. انتظرونا وحلقات قادمة إن شاء الله. نقول لكم يا أهل كربلاء إن شاء الله الحلقات الجاية راح تشوفها، وراح تشوف الحلقات إن شاء الله وين بأي محافظة. في أمان الله. هسه إلى هنا شنو هالأسباب غايتنا أنتم تفرحون عراقية. دقة باب بثلاجة أو سبلت أو تلفزيون. بشك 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 هرتوني. العب العب العب. ايوه عراقية قادرها، ايوه تفرح من انت تفرحون، تفرح من انت تفرحون. اللو كل اللي نرجو منكم شلون من باب تفتحون، من باب تفتحون. الله يساعدكم حلوين وياكم ماجد ياسين. أيوة. الله يساعدكم حلوين وياكم ماجد ياسين. شلون دقة باب بثلاجة أو سبلت أو تلفزيون، دقة باب بثلاجة أو سبلت أو تلفزيون.